بسم الله الرحمن الرحيم. أبسط طريقة لحفظ مدونة بلوجر من الزيارات الوهمية بأبسط طريقة من طريق إضافة هذه الكود. خلينا نبدأ. بسم الله. أول ما تدخل على المظهر. أول ما تدخل على المظهر تنزل على التعديل HTML، فقط إضافة هذه الكود. شايف هذه الكود مطابق هون تحت واسم ال head. انت بس تضيف هذا اتركه في المدونة بآخر، فقط تستنسخه وتنزله هون. هذا حفاظ على مدونتك بطريقة يعني مخارقة جدا. انت كل ما هنالك شو تعمل؟ إذا مثلا عندك مواقع أخرى تريد بأنه لا يزور قناتك موقعك، فقط شايف هذا تحذف هذا وتخلي الموقع آخر أو أي موقع، هذا معك فارغة كله. يعني أنت فقط تضيف موقع، اسم الموقع هون بهذه الطريقة، بأنه أنت بدك بأنه ما يزورك هذه الموقع بكل أشكاله، بأنه المحرك البحث الجوجل البلوجر هو يمنعه زيارة هذه الموقع إذا أنت بدك. وهذا بأنه يحمي موقعك من كثير أمور الزيارات الوهمية من هذه الطريقة الغد. فقط استنسخ هذا، أترك هذا بالمدونة، فقط استنسخه ونزله هون تحت واسم ال head. هذا ال head هون شايف، أنت فقط نزله هون، ماشي. شايف هذا مطابق نفس الكود أنا نزلته، وإنه يعني يحافظ على موقعه بكل الطرق، ماشي. حتى أنا كان عندي يعني أنا هذا ضفته هون، شايفه هذا هو، هذا هو هذا الكود أنا ضفته هون، ماشي. يعني حتى أنا كان عندي مثلا بال sitemap، كان عندي بال sitemap شغلات أمور كثيرة بال sitemap. أنا يعني خلي أشوف لكم بس لحظة. شايف ال sitemap، ماشي. ندخل على التغطية. شوف أنا ضفت هذا، يعني عندي فقط بالمدونة موجود، بس تضيف هذا ال site dot XML. انت في يعني شرح بالفيديو موجود داخل المدونة، تقدر تبحثه وتشوف هذه الطريقة. كمان هذا يحافظ على موقعك بشكل خارق جدا. وكان أنا عندي يعني هون 9، كان عندي 9، ولكن كله انشالت خلال شيء شهر تقريبا. شايف هون العلامة نزلت. كان عندي يعني كان يتم حظر يعني من طريق ال robots text، كان تم فهرسته، ولكن يتم الحظر باستخدام robots text. كان عندي 5 ملفات، 5 يعني مقالات، 9 مقالات كان هون كلها راحت بعد ما كملت هذه الطريقة. الطريقة فقط طريقة واحدة، هو هذه الطريقة أنا استعملتها داخل المدونة موجود، كمان تقدرون تستعملوه وتضيفون هذه الكود فقط. يعني الشرح موجود بالفيديو يعني كمان، وتقدرون تدخلون في عليها داخل المدونة وتستعملون هذه الطريقة، يحافظ مدونتكم من كل المشاكل. والنسبة آخر بأنه فقط أنت تضيف الكود هون فقط من تحت الوسم head، فقط تضيف هذه الكود. هذا بأنه ما في ولا زيارات وهمية أبد، أحد ما يزورك بهذه الزيارات الوهمية ولا هم يحزنون. يعني نحاول بأنه تستخدمون هذه الشيء. وأنا أشوف لكم لحظة، أشوف لكم هذه هذا شايف حل مشاكل خريطة موقع sitemap ال robots text. هذا ادخلوا على هذا وتحلون كمان إذا عندكم مثلا يعني مشاكل بال sitemap مثل ما شرحت لكم هون. شايف حتى بالتغطية إذا عندك مشاكل هذا يشيله كله خلال شهر. يعني خلال شهر أنا كان عندي 9 هون كله انشالت، كله ما يعني ما بقى ولا شيء. فقط استخدموا هذه كمان والكود كمان من الزيارات الوهمية. بعد لا تخاف على مدونتك بأي شكل من الأشكال، فقط ضيف هذا الكود وها هي. وإن شاء الله أشوفكم في الفيديوهات القادمة. وهذا فيديو سريع جدا، وأشوفكم في الفيديوهات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسونا باللايك والاشتراك من فضلكم.